النجاح كدار جابوني، 50% الفرقة الرائعة الموسيقية اللي راهي معاك، اللي نحيوها مرة واحدة اخرى هكا l'ambiance. نقول باللي امينه اللي بيناتهم و la complicité اللي بيناتهم. صح، ربما هذه الاخوة اللي بيناتهم بالخزره، حاجة اللي remarquيتها، احنا نسجلوا انه بمجرد انه يخزر كادار يعرفوا واش يحب واش ما يحبش، يعني ربما العشرة تعمل. نتمنى انه دائما ربي يدوم عشرتكم ان شاء الله يا ربي. ودائما كل مرة ما من على 10 سنين ان شاء الله اذا ربي يطول في عمرنا نعاود نتلاقاو. ان شاء الله. نتلاقاو بهم، نتلاقاو بك انت كذلك، ودائما كبير وتكبر. الله يحفظك. كادر. معليش نقدمهم بالواحد باش يعرفوهم. bien sûr، احنا مازال ما الناس يعرفوهم. bien sûr، انا اللي حافظه déjà ثلاثة. حفظتي ثلاثه، شكون؟ انا حافظه حسين بالقرنه. oui. رفيق المقنين. المقنين. دربوكا. bien sûr، مروان. مروان المايسترو تاعنا. طوبال اللي نعرفو. هادو هما برك، الباقي انت عرفني بهم وانا نقول. ابراهيم. ابراهيم، لميا. لميا. لميا معروفه. فله. وفله تاعنا اختنا. فله، فله un peu talent. امين وياسين batteur، خويا سهيل العزيز. وليت غلبه في البلاي خبزي. تحية كبيرة. الله يخليك يا سعيد. احمد كارب، احمد كارب خويا، احمد كارب خويا ال beau gosse تاعنا. احمد كارب كان مخبي. سهيل لا لا. ما يبانش. قلت سهيل، قلت. لا، هو راه شايف غير لميا من ما غير قلت لميا نطقزوا. bien sûr نحييهم. ربما حتى انه قالوا لي هكا جوني يعني في الكواليس، قالوا بلي كادر حتى الكورال تاعك، قلت لهم نسحق كورال يكون professionnel. bien sûr، لميا وفلا فنانات اللي يخدموا كورال، ماشي غير معايا، يخدموا مع فنانين قبلي كانوا بكري يخدموا، عندهم تجربه كبيرة في la scène، donc ça fait longtemps هما يخدموا، وانا معايا ولينا شغل فاميليا فاميليا، رانا شغل ماشي غير des artistes. نتلاقاو malgré ما نتلاقاو غير من الحفالي الحفالي نتلاقاو des fois، mais عايشين معنا خياتنا اللي نحبوهم، نشتيوهم، نعزوهم ونفرحوا دائما كي يكونوا معنا. صح، هذا ربما انا نقول انه حاجة جميله. انا كذلك في الفريق تاعي كاين واحد رزين. رزين. واحد، قلت واحد، يعني ما قلتش اذا مؤنث. لا، قلتي واحد رزين. واحد رزين. زعما حنا كاين واحد في بلاصتنا في وسطنا و impossible يكون رزين، زعما ما كاش كيفاه. واحدة رزينه، عندنا واحدة رزينه، واحد رزين. دوكا انت دوكا هو عنده فقره كيما هي دارت الفقرة ديالها، هو ثاني عنده الفقرة تاعو. voilà، دوكا الفقرة تاعو ان شاء الله تعجب كادر. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. بعد الفاصل نروحوا الى الا ما عجبتش كادر c'est bon، هذا هو امينه، الا ما عجبتهاش c'est bon كملوا. وكادر اذا خسرت وما جاوبتش على كاع الاسئلة تاعو لازم ندير له حاجة. ندير له حاجه، voyage العمرة. هذيك هو الطلب تاعو. ان شاء الله يا خويا. بعد الفاصل نروحوا الى فقره مع الزبير، نعاودوا نرجعوا لكم ونشوفوا باش جانا زبير نهار اليوم.